عليكم. معكم الطباخ سيد الدين. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم بسطيله وفروي دو مير. تنحتاجو 300 غرام ديال الشعريه الصينيه، 250 غرام ديال الشامبينيون. انا عندي كيلو ديال الكالامار اللي عاد نقطعو ان شاء الله. بور لا ديكو غنحتاج حامضه، هادو عزلتهم. بور لا ديكوراسيون ديال الكروفيت تنحتاج كيلو ديال الكروفيت. الحوته نومبرين، هذا الدبدوب. الا ما تشوفوا البوصونيه من احسن البوصونيه ديالكم يعطيكم الطرف تاع 0 كيلو ولا القياس اللي بغيتو احسن. انا ما جربتش، خديت هاد الدبدوب نومبرين. تحتاج ربع ونص ديال المعدنوس وقزبور، ضرس ديال الثومه، بصله. هاد البصله غادي نشلضها نطيب بها نصوطي بها لي شامبينيون. الثومه غادي نحكها ونبقى نديرها فيري ميزير فهادي كوم انغريديون مع الكروفيت ومع الكالامار مع الشرموله. ونحتاج غير الملحه والبزار وسميتها والهريسه. نحتاج كاس ديال زيت بلديه، كاس نص كاس ديال الحامض. على بركه الله. وملي تنحيدو رشه من لي زاري ديال الحوت. هاد الحوت ما تغليوش، هذا غادي نطبخ الماء وغادي نلوحو فيه، ندير فيه شويه ديال الملحه. وديك الساعه نحيد الهبره اللي تتبقى الشوك، كنخدمها ان سوب ولا نخدمها في لابايلا ولا كاع. تنشرعو تنحيدو تقسمو هذا على جوج على الشكل هذا باش نحيدو لابو ديالو. كمسا تشدو الموس كمسا، تجبدو الجبده عندكم وتصيفطو الموس لقدام، تحيدو لابو كامله كمسا. اي فوالا. هاد لابو تا هي تتسلق تا يطلق البنيه. فوالا تبقى لينا غير الشعير. نسيت ما قلت لكم الشوك كامل تدوزو بيديكم بحال هكا، تحيدو الشوك الا كان شي شوك تحيدوه. من بعد تنقطعوه كمسا جيجيان على الطول ونديرهم شرائح. هادو عاد نصوطيهم ان شاء الله المليحه والبزار والثومه على الطريقه هذه تتصوطا كمسا ومتيدي. تندوزو تنشربو البصله، نضربو الماسي نشربوها وصافي. هادي غنصوطي بها لي شامبينيون. نشربو البصله، تناخدو 3 دروس ديال الثومه من غير ديك الدرس اللي حكينا. هذا غنزيدو مع الشامبينيون. روندين نديرو دون زين بوال، نديرو شويه الزيت البزار الملحه ونصوطيو مي شامبينيون تا طيح شويه البصله. عاد نلوحو الشامبينيون. من بعد ملي تنشربو البصله والثومه تنديروها دون زين بوال، تنديرو الملحه على حسب الشامبينيون اللي عندنا. تنديروها شويه الملحه، نديرو شويه البزار، نديرو شويه الزيت بلديه ها شويه. غادي تردو تشحر. ملي تطيح تنلوحو مع الشامبينيون. ملي تردو البصله تشحر تنشدو الربيع تنضربو حتى هو شويه رقيق. هذا ان شاء الله هو اللي غنشرمن به شعريه شينوا. وخليت شويه كيك بروش بور لا ديكو.
اللي درنا شامبينيون مع البصله يتشحر، تناخدو الكالامار تقطعو رونديل بهاد الطريقه هادي. ملي تصوصا لينا الشامبينيون تنديرو دون ان غرون سالادي، ان بول كبير. هاد المقله غنخدمو فيها، غنسوطيو فيها كلشي، الكالامار والحوت والكروفيت، ديك الساعه كل حاجه غنجي نديرو لها لي زيبيس ديالها. هاد البوطه تنديرو الكروفيت، ديما البوطه مهيله، هادشي يتشحر شويه، يشرب دقيقه وصافي نطفيو عليه. نديرو زبيب، نديرو شويه د الملحه على حسب قياس الكروفيت اللي عندكم. انا عندي هنا كيلو. شويه د البزار، نديرو شويه زيت بلديه. هاد الزيت البلديه نقسموها على الكالامار والحوت. تنضيفو معلقه صغيره ديال الثومه محكوكه رابي، ونحركو هادشي لينسجم مع خوه. ملي تتشحر لينا الكروفيت تنديروه دون زين اسيات. الاسيات انا عزلتها صغيره. من بعد تنضيفو لو بواسون لومبرين، بقيت هاد الزيت بلديه، شويه الزيت بلديه، شويه الملحه، شويه البزار، ونحركو هادشي ينسجم بيناتهم. يتشحر شويه، ما تخليوش يطيب بزاف. الحوت يطيب على الصهد. شحال لينا الحوت تنديروه دون بول ناصيه، تنحيدوه وتنديروه دومي كويسون، تنطيبوش بزاف باش ما يقصحش. ملي تنديروه في دون بول تناخدو الزيت ما تبقى لينا، نزيدو شويه في البوطه، نديرو الكالامار اللي نقيناه وغسلناه وحيدنا ديك العظم، نديرو الملحه، البزار، ثم درتها محكوكه معاه. هذا متيبغيش طياب بزاف، سينو كيولي طابوط شوتوه. هاي تشحري شويه تنحيدو. راه وحده خليتها بلونكر ديالها باش يعطينا ديك اللون الكحل. بون درنا نص كاس ديال الحامض، شويه ديال الزيت بلديه، تنضيفو الربيع، تنضيفو الملحه وسميتها شعريه، راه فقدناها مع الماء ديال الكروفيت وكنملح، دونك غنزيدو شويه د الملحه، شويه د البزار، معلقه صغيره ديال الهريسه، تنضيفو الشعريه القياس ديالنا.
هذا الحوت اللي ملي بوشينا لي زاري الراس وكلشي نقيناهم وخدينا منهم هاد الهبرات، والماء ديالو درتو في امبوط ودرتو في كونجيلاسيون. هذا كنطيب به انسوب ولا فايده ولا شي. نتا تسلطانينا الشعريه تنضيفوها على الشامبينيون. تنخلطوها مزيان تنسجم مع الشامبينيون. شحر لينا الشعريه الصينيه خلطتها هي والشامبينيون، تنضيفو عليها الحوت هذا اللي حيدنا من لي زاري بواسون. هذا البرا ديال الحوت تنضيفوها وتنحركو هادشي. ما تنديرش الكروفيت والكالامار، الكروفيت والكالامار تا من بعد. هذا نوريكم الطريقه اللي تنديرها في السطيله ديال الحوت ديال فروي دو مير. من بعد نديرو نقيت شويه الزيت روميه في المقله بور صوتي الكروفيت بور لا ديكو. نزيدو شويه د الملحه كومسا وخليهم يتصوصاو كيف دو لا كولور ونحيدوهم. دابا غنبداو ان شاء الله بالتعمر ديال البسطيله. تندهنو الطاوه بالزبده بالطريقه هذه. تندير وحده في الوسط ونديرو لافورس ديالنا. هادي فيها الحوت والشامبينيون. من بعد تنضيفو الكروفيت. درت هاد الطريقه باش الكروفيت باش يجي داير على البسطيله. من بعد تنضيفو الكالامار. من بعد تنضيفو الفرماج 150 غرام يعني درت. تيزيد في البنه تاعو. من بعد تنبداو نشرعو في التلويه ديال البسطيله. نديرو هاد الشكل هذا. ما تنساوش دهنوها بالزبيده. هاكاك. من بعد تناخدو ورقه تنديرو من الفوق وتنجمعوها.
هكاك وتبقى نجمعو صيف دائرة ديما عندنا دايرة بهذا الشكل هذا. تنشعلو الفران يسخن تناخدو تندهنوها بالزبدة تجينا مقرمشة كروستيونت بالطريقة هذه. تنوها مزيان مزيان وموعدنا مع الديكوراسيون ان شاء الله. لكم حاليا الطبق النهائي وهذا. وما تنساوش ان شاء الله اني الخيرات الموقعي الالكتروني اليوتيوب مع الضغط على الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد. ما تنساوش جيم. Et pour ceux qui ne comprennent pas l'arabe, il n'a qu'à appuyer sur la flèche qui indique le bas qui se trouve à la droite de la vidéo sur YouTube pour voir les ingrédients. Et merci. Et n'oubliez pas de vous abonner et de faire cloche pour avoir de toutes nouveautés. Et n'oubliez pas j'aime. À bientôt.